المداخلة الثالثة ستكون إن شاء الله تعالى مع الدكتور طلال الحلو، نسأل الله أن يبارك فيه وفي علمه. دكتور، حصول التعاملات بين الناس بالبيع والشراء ونحوها يعد من الضرورات التي لا يستغنى عنها، ولذلك جاءت الشريعة الإسلامية بتنظيم هذه المعاملات وضبط التداول المالي. وفي زماننا الحاضر استحدثت عقود جديدة لم يرد الشارع بالنص الصريح على حلها أو حرمتها، ولذلك اختلف العلماء في حكمها. هل توجد هنالك ضوابط تتحكم في حل أو حرمة المعاملات المالية الإسلامية، علما بأن الأصل كما تفضل الشيخ قبل قليل أن الأصل في المعاملات هو الإباحة والجواز، ولا تحرم المعاملات إلا بوجود دليل، أم أن الأصل في العقود والمعاملات الحظر إلا ما ورد الدليل بجوازه وإباحته؟ هل يمكن لفضيلتكم دكتور التطرق لقواعد لها علاقة بهذا الضابط مع ذكر معاملات مالية معاصرة مثل نظام التأمين على الأشخاص والأشياء والخدمات، وكذلك النقود والأوراق المالية والتجارية التقليدية والرقمية إن أمكن حسب الوقت، ومعاملات البنوك الإسلامية والبطاقات البنكية، مع تسليط الضوء إن أمكن على القواعد التالية: المسلمون عند شروطهم إلا شرطا أحل حراما أو حرم حلالا، والقاعدة الثانية: أكل المال بالباطل حرام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا أشكر اللجنة المنظمة على حسن ظنها بي واستدعائي لهذا اللقاء المبارك مع هذه الثلة من مشايخ المباركة. حقيقة هذه المسائل هي فعلا يعني تندرج تحت الأصل العام الذي ذكره فضيلة الشيخ معمر، الذي هو أن الأصل في المعاملات الإباحة. وقد نقل بعض العلماء الإجماع على هذا الأصل، منهم يعني ابن عبد البر وابن تيمية وغيرهم. ففعلا يعني هذا المجال اللي هو مجال المعاملات الأصل فيه الإباحة، وهذا يضعنا في تعقيد، وهو أن دائما العقود تستحدث، يعني تستحدث عقود جديدة بأسماء جديدة، وتحتاج إلى نظر الفقيه يعني تخريجها إما على عقود المسمات أو على الأقل يعني الحكم عليها بالضوابط المعروفة. وهنا طبعا يعني هناك يعني قواعد ونستحضرها في هذا الباب، مثلا في باب الربا، أنه يعني كل قرض جرى نفعا مشروطا من المقترض إلى المقرض فهو ربا. فبالتالي إذا استحضرنا مثل هذه القواعد يعني تسهل قراءة كثير من المعاملات اللي كنا يعني تطرقنا لبعضها من قبل، حيث يعني الإنسان إذا استحضر مثل هذه القاعدة يرى أنه يعني إذا كان هناك يعني قرض، إعطاء مال من جهة إلى جهة أخرى ليرد يعني نفس رأس المال مع زيادة، إما منفعة مشروطة أو يعني مال إضافي مشروط أو غير هذه الأشياء اللي تكون مشروطة، فهذا يدخل تحت هذه القاعدة ويكون من ربا. كذلك يعني إذا أردنا أن نتحدث عن العقود التي استحدثت، يعني نستحضر هنا قضية التأمين الذي يعني الآن يعني هو يمكن نقول أنه عمت به البلوى. وفي حقيقة من الجانب الاقتصادي فشركات التأمين هي نوعا ما الأخت من الرضاعة للبنوك، لأن هذه تصب في هذه أو هذه تصب في تلك، والعكس كذلك صحيح. لمن درس القوائم المالية لهذه المؤسسات يرى أن الأصول والخصوم في قوائم هذه المؤسسات يعني تتشابه.
فبالتالي البنوك إذا أقرضت بعض القروض تجبرك على أخذ تأمين. هذه شركات التأمين لما يتجمع لديها يعني قدر كبير من المال، أين تضعه؟ تضعه عند البنوك في حسابات ربوية أو في سندات الدولة يعني ربوية، التريجري بونز. فهذه يعني هناك يعني تشابك كبير إلى درجة أنه إذا أفلست الواحدة تفلس في أحيان كثيرة الأخرى، كما وقع سنة يعني 2008 في الولايات المتحدة الأمريكية، لما وقعت الإشكاليات مع شركات التأمين AIG اللي كانت هي أكبر شركة في العالم. يعني وقعت إشكالية البنوك اللي هي ليمان براذرز إلى غير ذلك. فهذه المعاملات يعني هي متشابكة. قضية التأمين هو بالفعل عقد التأمين استنادا للقرار الذي خرج من مجمع الفقه الإسلامي التابع لرابطة التعاون الإسلامي سنة 1978. فقالوا إن التأمين التجاري الأصل فيه المنع والتحريم لأسباب كثيرة. السبب الأول هو وجود الغرر، والغرر يعني نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع الغرر. فبيع الغرر وليس الغرر هكذا مطلقا، لأن الغرر قد يجوز في معاملات أخرى مثل يعني الهبة عند بعض العلماء إلى غير ذلك. فالمنهي عنه في الحديث هو بيع الغرر. فإذا كان البيع يشتمل على، لأن البيع يعني الإنسان يقصد في البيع المشاحة، يعني يطلب أفضل ثمن لأفضل منتج أو أفضل سلعة، فبالتالي يكون شحيحا، ويعني كما كنقولوا بالدارجة كتكون واحد الشطارة. أما في الهبة والعطايا وكذا وكذا ممكن الإنسان يعني يضع صندوق فيه يعني الكثير من الملابس ويعطيها للجمعية دون أن يمحص في هذه الملابس أو عدد الملابس أو يعني حجم الملابس إلى غير ذلك. ولا يتصور الإنسان يدخل إلى متجر ملابس ويأخذ ملابس دون أن ينظر في حجم الملابس وجودتها إلى غير ذلك. فهنا تروا الفرق. فهذا التأمين يحتوي أولا على الغرر. لماذا؟ لأن الإنسان يدخل في عقد يشتري فيه شيء وهو مجهول العاقبة، ومجهول العاقبة هو تعريف من تعريفات الغرر. فهناك هناك غرر في هذا العقد، في موضوع العقد كذلك في العقد. فكما ربما يعني سمعتم من قبل أنه يعني بعض البيوع نهى عنها النبي صلى الله عليه وسلم، مثل يعني الملامسة والمزابنة إلى غير ذلك من البيوع التي كان يعتريها بعض الغرر، حيث يعني لا تكون المعاملة واضحة منضبطة. فالإسلام جاء ليأتي بالعدل وبالشفافية في العقود إلى غير ذلك. فهنا عندنا غرر. لماذا؟ لأنك تشتري شيء لا تدري ماذا يكون تعويض هذا الشيء، فربما يعني يكون تعويض 1000 أو 10,000 أو 100,000 إلى غير ذلك. فهنا عندنا غرر في موضوع العقد، فالثمن المدفوع معلوم والمقابل غير معلوم. فهذا الإشكال الأول في عقد التأمين. الإشكال الثاني هو أنه فيه يعني غرر في يعني نوعية العقد وإطار العقد. فمثلا يعني لا يمكن تقول يعني سأبيعك هذه السيارة إذا أمطرت، ولا ندري متى تمطر. فهذا يعني غرر في العقد، لأننا نعلم السيارة ونعلم الثمن لكن لا نعلم متى يكون وكيف يكون هذا العقد. فهنا يعني لا ندري هل ستكون هناك حادثة أم لا تكون في المستقبل. ربما تدفع الأقساط 30 سنة ولا تكون هناك أي حادثة، فشركة التأمين تأخذ الأقساط يعني 30 سنة من الأقساط ولا تعطيك أي شيء، وفي المقابل ممكن تدفع قسط شهر واحد وربما تقع حادثة وتأخذ يعني آلاف أو أضعاف ما دفعت. فهنا عندنا غرر في العقد كذلك. ثم كذلك منعوه لأنهم اعتبروا أنه نوع من الميسر، ومنعوه لأنهم اعتبروا أن فيه ربا الفضل والنسيئة.
يعني الربا بنوعيه، حيث يعني تدفع مبلغ من المال وتأخذ من جنسه متفاضلا مع النساء، أي تأخذ مبلغ مقابل لكن ليس في المجلس. ومن شروط البيع يعني مبادلة المال بالمال أو النقد بالنقد أن يكون في المجلس، لكن هنا يكون تأخر وتفاضل، فالعقد تعتريه يعني هذه الشوائب المتعلقة بالربا. ثم كذلك اعتبروا أن فيه ربا بشكل غير مباشر، حيث يعني هذه الأموال تستثمر في سندات ربوية إلى غير ذلك. فهذا فيما يخص قضية التأمين التجاري. وكما تعلمون يعني استثنى بعض العلماء التأمين الذي يجبرك عليه القانون ولا خيار لك فيه. أما عن قضية النقود فهي كذلك يعني دائما تستحدث، والنقود الأصلية كما تعلمون هي الذهب والفضة، لكن اختلف العلماء في قضية هذه النقود، هل يعني ممكن أن تدخل أشياء أخرى في النقود أم يعني هي محصورة في الذهب والفضة، وهل هذه الأشياء الأخرى يعني يجري فيها الربا أم لا يجري إلى غير ذلك. فبعضهم يعني حصر النقود في الذهب والفضة في قضية الربا، وبعضهم قال يعني العلة تتعدى ذلك. وهنا يعني ممكن نقتبس يعني ما جاء في المدونة، ففيها قلت أرأيت إن اشتريت فلوسا بدراهم فافترقنا قبل أن نتقابض، قال لا يصلح هذا في قول مالك وهذا فاسد. قال لي مالك في الفلوس لا خير فيها نظرة، أي مع التأجيل، بالذهب ولا بالورق. يعني الفلوس هذه الأشياء الجديدة التي استحدثت وهي من المعادن، النحاس، من معدن النحاس التي راجت بعد زمن النبوة أو زمن الخلفاء الراشدين في بعض البلاد. يعني هل يصح شراء الذهب والفضة بها مع التأجيل؟ قال مالك لا يصلح. وقال مالك هنا الجملة اللي فيها الشاهد: ولو أن الناس أجازوا بينهم الجلود حتى تكون لها سكة وعين لكرهتها أن تباع بالذهب والورق نظرة. الورق هي الفضة. فيعني أي شيء صار من النقود المتعارف عليها رائجة العامة في البلاد، يرى الإمام مالك والمذهب المالكي عموما وعلماء مذاهب أخرى كذلك أنها تأخذ يعني الأحكام المتعلقة بالنقدين الذهب والفضة. قلت أرأيت إن اشتريت خاتم فضة أو خاتم ذهب أو تبر ذهب بفلوس فافترقنا قبل أن نتقابض، أيجوز هذا في قول مالك؟ قال لا يجوز هذا في قول مالك، لأن مالكا قال لا يجوز فلس بفلسين، ولا تجوز الفلوس بالذهب والفضة ولا بالدنانير نظرة. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية: والأظهر أن العلة في تحريم الربا في الدنانير والدراهم هو الثمنية، كما قال جمهور العلماء لا الوزن، لأن المذهب الحنفي والحنبلي يعني العلماء كثر في هذه المذاهب ذهبوا إلى أن العلة هي الوزن، وتابعهم في هذا ابن رشد في المذهب المالكي. لكن العلة والآن الواقع يبين أن المذهب المالكي ورؤية الإمام مالك هي التي تتحقق، وإلا فالنقود الورقية لا توزن، يعني قيمتها ليست في وزنها وعددها لا يتعلق بوزنها. فبالتالي على هذا القول الذي يرى أن العلة هي الوزن لا يجري فيها الربا، وهذا مشكل. ولذلك الأظهر، وهذا الذي أخذ به مجمع الفقه الإسلامي، هو أن العلة هي الثمنية. قضية النقود الرقمية، أولا تسميتها بالنقود هذا فيه إشكال، لأن النقود هناك فرق بين الرقمية والمشفرة. فمثلا البطاقة البنكية هي نقود رقمية، لكن الآن أظن السؤال متعلق بما يصطلح عليه بالنقود المشفرة أو العملات المشفرة، وأنا لا أحب هذه التسمية، لأن القول أنها عملات مشفرة هذا أصلا حسم في محل نزاع، لأن النزاع هو هل هي أصلا نقود أو عملات. فالاسم الأفضل هو ممكن نقول الشفريات أو الأصول المشفرة، ثم نقول هل هذه نقود وهذه منافع إلى غير ذلك. والمعتمد عندي في هذه القضية هي أن كل مشروع عملة مشفرة يدرس على حدة،
لا يمكن الإجمال في هذه الأشياء البتة. لا يمكن نقول العملات المشفرة لها حكم كذا أو حكم كذا، هذا لا يمكن، لأن من طلع على هذه النقود وهذه العملات يعرف أن يعني كل مشروع له، ربما هذا التوكنز فيه تعادل منافع، وهذا التوكنز فيه تعادل نقود، وهذا التوكنز فيه تعادل سلع، وهذا التوكنز فيه تعادل يعني لا تعادل أي شيء. وكما يعني قلنا 97 من الشفريات التي أنشئت سنة 2017 يعني انقرضت اليوم، فبالتالي بقي منها فقط 3%. فهذا يبين أن لا يمكن الإجمال، وهناك نصب واحتيال كبير في هذا الميدان كذلك، فالأمر يحتاج التفصيل. ربما غدا في الندوة بالإنجليزية سنرجع لهذا الموضوع المتعلق بالعملات المشفرة بتفصيل أكبر من هذا التفصيل. كذلك يعني القواعد التي ذكرت هي في الحقيقة المسلمون عند شروطهم إلا شرطا أحل حراما أو حرم حلالا، فأظن يعني هذه القاعدة واضحة وتأتي من الآيات والأحاديث، يعني الذين آمنوا أوفوا بالعقود، وهذا في الحقيقة يعني هذا حديث، يعني حديث يعطينا قاعدة. وقال العلماء يعني خصوصا في المذهب الحنبلي والمالكي إلى حد كبير الأصل في الشروط الصحة واللزوم، خلافا للشافعية والحنفية الذين هم يعني أشد المذاهب في الشروط، حيث يعني يعتمدون على حديث النهي عن بيع وشرط أو بيع وشرطين إلى غير ذلك. وهذا الحديث يعني فيه نوع من يعني بعض المحدثين يعني يرى فيه نوع من الاضطراب، فلا لا لا, لا يعتمدون عليه كدليل. فعند الحنابلة هو يعني أكثر مذهب توسعا في قضية الشروط، يعني جميع الشروط تقريبا، يعني الأصل في الشروط الصحة واللزوم إلا شرط يعني أحل حراما أو حرم حلالا. أما أكل الأموال بالباطل فقد يعني تطرقنا لهذا الموضوع بالأمس، وفيه يعني معاملات كثيرة تندرج تحت هذه القاعدة، مثل يعني الرشوة أو التسويق الهرمي من المعاملات المستحدثة، أو مثلا الجور في الهبات بين الأولاد، بيع وشراء المحرمات، الغبن والتغرير، التعاون على الإثم والعدوان إلى غير ذلك من المعاملات المستحدثة، والله تعالى أعلم.